الا كنتي خدام في شي شركة والمدير ديالك قلق عليك، نصيحتي لك ما تكملش هذا الفيديو. كاين واحد الملياردير هندي عنده شركة كبيرة بزاف خدامين فيها 2000 ديال الموظفين. في 2018 دار واحد الحفلة كبيرة للموظفين ديالو وفيها اعلن بان غيعطيهم فيها الهدايا، والصدمه هي 600 موظف عطاهم طوموبيلات سوزوكي اخر موديل، و400 منهم عطاهم شقق سكنية، والباقي عطاهم ودائع في البنك بمبالغ كبيرة، وزيد عليهم كاين اللي عطاه دراجات نارية والالماس وغيرها وغيرها وغيرها. غير الطوموبيلات بوحدهم كيسواو اكثر من 2 مليون دولار. تخيل باقي الهدايا. والزوين في الموضوع ان هذه ماشي هي اول مرة كيدير هذا الحفل، حيت قبل عامين كان دار واحد الحفل وهدا 3 ديال الموظفين اللي كانوا عندهم متميزين طوموبيلات مرسيدس كمكافاه سنوية. كيقول صاحب الشركة لولا الموظفين ديالي عمرني ما غنولي مليار. وعلاش ديما كيبغي يكرمهم ويبين لهم التقدير ديالو. دابا خلينا نشوفوا في التعاليق شنو اخر مكافاة خدا كل واحد منكم من الشركة اللي خدام فيها، وكتبوها ليا في التعليق. تهلاو ليا في ريوسكم، بسلامه.